ولادة الفنانة تمارا جمال وفرحة أمها وزوجها بيها. خلونا نشاهد هذا الفيديو. يا ماما، خلي زوجها بايدي. الهي الهي. عيدي عيدي. الله يا ما شاء الله، الله جابت لنا رفيق. امي وارفعي راسك يا مرفوع الراس، لا بيها شماتة ولا بيها اعداء. يسلم راسك وراس رباك بجيبك بنتك سلامي. الفنانة براء الزيدي والفنانة انعام الربيعي شاركوا الفنانة تمارا جمال فرحتهم وجابوا لهم هدايا وفلوس. بس هاي الباقة مختلفة. شكرا براء، شكرا. يوم لك ان شاء الله. هاي اول باقه جتك حبيبتي بنتي. قولي بابا، قولي بابا. قولي ماما، قولي ماما. لا، قولي بيبي، بابا. لا، قولي بيبي، قولي بابا، قولي. لا، ما في، لا، ما في، بابا، بيبي. قولي ساندي، قولي خاله خاله. بعدها البنية خطية توها اجت للدنيا وتعاركوا، كل من يقول خليها تصيح ماما لو بابا لو جدة. تستاهل الفنانة تمارا جمال لأنها فنانة محترمة وفنانة خلوقة وبعيدة جدا عن مشاكل الفنانين. وهلا. تعال صور لي هذا، عيد بعدين جوالك اللي قلت لك عليه. هاي اول 200 دولار اجت من مريم ومن براء. هاي طقت طقت طقت. ها الك 100 ولا 100؟ يلا خالتها، يلا خالتها. الكنتور ما ينفع، ما ينفع بس كنتور. عيني لا تغلسين، لا تغلسين، الكنتور ما ينفع. وين تاخذينهم؟ شكرا براء، ان شاء الله يوم ليلك، ان شاء الله نفرح بزواجك وتيجي. اي والله، شكرا لك. هاي 200 دولار حج الحكي بيناتنا. اول مولود شو اسمه؟